أخباركم؟ ويوم الحلقة مو ماينكرافت، يوم الحلقة تقييم اليوتيوبر في لاعبين ماينكرافت العراقيين. ويلا نبدي. بدايتنا في أول واحد راح نقيم واللي هو مصطفى جيم أوفر. مصطفى جيم أوفر بدأ بدايته ب2018 والناس تحبه، والنص المتابعين مالته يعتقدون انه هو شار ماينكرافت. فمصطفى بدون مجادلة اللي هو راح احطه الاس هو احسن شي، والاخر شي ما اعرف اقرا انجليزي، مهم اخر شي اللي هو الار او الدي. شنو انسى شي يعني شي مو زين. كرتونة ظهر ب2023 أو 2024. كرتونة قدم أداء حلو، ظهر في سيرفرات حلوة من سيرفر نص قلب وهو سيرفرات. فكرتونة راح أحطه اس. والله عجبني كرتونة. سلار الكركي ظهر في سلسلة عراق كرافت وكل سلاسل مصطفى جيم أوفر، منين كان من أصدقاء مصطفى جيم أوفر المقربين كلش. فراح احط سلار، نحط اي مرتضى الضاوي الكبير. ظهر همين ثلاث المرح مصطفى جيم أوفر وسلار الكركي، وملك الردستون يتصنف ومجالي الردستون، فراح احطه بي. محمد الباشا قبل ب2018 ايام 2019 كان يلعب بوبجي وصنفت اغنيته انا محمد الباشا اسوي الزنب خرخاشه. والان يلعب ماينكرافت ويا الاساطير ذول اللي قدامكم. ومحمد الباشا قدم اداء حلو وانا بصراحه احبه، والسيرفرات اللي دخلهن جدا ابدع بيهن وطلع اسم حلو. محمد الباشا راح انطيه للاسف راح انطيه اس، يعني هو قدم أداء حلو. نجي هنا المشكلة الطامة بيرو إذا حطه هنا نشوف. بيرو بي كلش حلو، ظهر حدود 2024 إلى 2023 ظهر ويا ثلاثة هم ظهر ويا ذول كلهم. فبيرو صار يعني مشكلة بين أصدقاء ما ندخل احنا، فراح أقيمه. والكبير مرتضى الضاوي قد قيم بيرو ومرتضى الضاوي على حرف البي. اشتراك واشتراك، مع السلامة.